لمن تكون الغلبة والسيطرة في البحر المتوسط، لمصر واليونان أم تركيا؟ إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد. أعادت مجريات أزمة التنقيب عن الطاقة في البحر المتوسط تسليط الضوء على مكانته وأهميته الاستراتيجية والأمنية لدى الدول المتشاطئة عليه، وتزايد تسابق هذه الدول لوضع أهداف تمكنها من الفوز بحصة من الموارد الطاقية المحتملة. ويؤكد في هذا السياق الخبير الاستراتيجي البحري ألفريد ماهان أن الدول صاحبة القوة البحرية الأعظم سيكون لها التأثير الأكبر، كما يؤكد على أن العامل البحري أهم عامل جغرافي يؤثر في قوة الدولة، ليس في حجم المساحة التي تشغلها بقدر ما هي في طول سواحلها وطبيعة موانئها. ولهذا تهدف دول حوض البحر المتوسط والقوى المنتفعة إلى إبراز قوتها البحرية بغية حماية مصالحها الاقتصادية والحفاظ على أمنها القومي، في الوقت الذي ترسل كبرى شركات النفط العالمية سفنها من أجل التنقيب عن الطاقة في جميع أنحاء المتوسط. لكن قدرا من الحذر يحكم التفاعل السياسي بين تلك الدول، تخوفا من أن يمثل الحرص على كسب الحظ الأكبر من الطاقة الشرارة التي قد تشعل المنطقة بأكملها. وتتسابق في هذا السياق مجموعة من الدول المتوسطية على تقاسم مناطق الثروات المكتشفة في البحر، حيث تهدف تركيا والتي تستورد اليوم 60% من حاجاتها من الطاقة جاهدة إلى مواجهة محاولة حرمانها من نصيبها من الطاقة المكتشفة في المتوسط، رغبة منها في تلبية حاجاتها من الطاقة بشكل تنعتق فيه من سطوة الاعتمادية على الغير. كما يهدف الاتحاد الأوروبي بدوره إلى نقل الغاز الطبيعي لأوروبا انطلاقا من إسرائيل عبر اليونان، كمحاولة لتقليل اعتماديته على الغاز الروسي من جهة، وكمحاولة لكبح جماح التوسع الروسي في المنطقة من جهة أخرى. ما هي استراتيجيات القوى البحرية في منطقة البحر المتوسط؟ أصبحت الكثير من دول البحر المتوسط وغيرها تراهن على النفوذ في محيطه كأساس للتحكم في المنطقة، خاصة مع توالي الاستكشافات الطاقية فيه، وفي ظل التدخل الدولي عبر شركات عالمية للتنقيب عن النفط كشركة إيني الإيطالية في مصر وقبرص، وشركة توتال الفرنسية في قبرص، وشركة نوبل إنرجي الأمريكية في إسرائيل، وشركة نوفاتيك الروسية في لبنان. ومن جانب آخر فقد أدى التراجع التدريجي للدور الأمريكي في المنطقة كقوة مهيمنة إلى صراع قوة أخذت مساحته روسيا وقوى أخرى كتركيا وفرنسا وإيطاليا وإسرائيل، في الوقت الذي زادت فيه مظاهر الاصطفاف الإقليمي، حيث تتصدر إسرائيل على سبيل المثال تحالفا إقليميا يضم مصر واليونان للوقوف في وجه الوجود التركي العسكري في المتوسط والحيلولة دون استفادة أنقرة من المصالح الاقتصادية في المنطقة. كما تعمل الولايات المتحدة على تأمين مصالحها الحيوية في منطقة البحر المتوسط بواسطة حلف الأطلسي، إذ تفرض نوعا من الرقابة الدائمة على حوض البحر وتعزز من قدراتها الاستطلاعية والهجومية في البلدان المطلة عليه. وبالنظر إلى الدور الروسي فقد استطاعت موسكو أن تجد فرصة للتواجد في المتوسط بصورة فعلية، وأن تكون رقما صعبا في معادلة النفوذ القائمة هناك، وذلك عبر تواجدها العسكري على الأراضي السورية وسيطرتها على مينائي طرطوس واللاذقية من ناحية، ونسجها علاقات مميزة مع الكثير من الدول المتوسطية مثل الجزائر وليبيا من ناحية أخرى. ما هي القوة العسكرية لدول البحر المتوسط؟ يمكن تصنيف أهم القوى البحرية لدول حوض البحر المتوسط كالتالي: أولا مصر
إذ تمتلك 319 قطعة بحرية. ثانيا تركيا، والتي تمتلك 194 قطعة عسكرية بحرية. ثالثا إيطاليا، حيث تمتلك 143 قطعة عسكرية بحرية. رابعا فرنسا، حيث تنشر 118 قطعة عسكرية بحرية. خامسا اليونان، حيث تمتلك 115 قطعة عسكرية بحرية. سادسا الجزائر، حيث تمتلك 85 قطعة عسكرية بحرية. سابعا إسرائيل، وتمتلك 85 قطعة عسكرية بحرية. تتباين من ناحية أخرى أعداد الغواصات التي تمتلكها هذه الدول، إذ تحظى تركيا بالعدد الأكبر منها وتمتلك 12 غواصة، تليها اليونان بامتلاكها 11 غواصة، ثم فرنسا بامتلاكها 10 غواصات، ثم إيطاليا بامتلاكها ل8 غواصات، تليها الجزائر بامتلاكها 6 غواصات، ثم مصر التي تحتل المرتبة السادسة بامتلاكها 6 غواصات. في ظل حالة التباين بين القوة البحرية بين دول المتوسط، يبرز دور القوى الإقليمية أو الدولية الساعية للانتفاع من المكانة الاستراتيجية والاقتصادية للمنطقة، حيث تعزز روسيا على سبيل المثال ثقلها العسكري في البحر المتوسط من خلال القطع الحربية الروسية المتواجدة والمستقرة بشكل دائم أمام السواحل السورية. ولا يخفى ذلك شكلا تهديديا، إذ تؤكد موسكو أن سفنها وغواصاتها قادرة على تدمير كافة البوارج الأمريكية الحاملة للصواريخ في البحر الأبيض المتوسط في غضون 30 دقيقة. أما الأسطول السادس الأمريكي والذي يتمركز في البحر المتوسط فيتكون من 21 ألف جندي و40 سفينة حربية و170 طائرة، بالإضافة إلى تميزه بمعدات متقدمة وضخمة وضمه لحاملات الطائرات. يجدر التأكيد هنا على تفوق الدول المتوسطية العضو في حلف الناتو كفرنسا وإيطاليا واليونان وتركيا على الدول المتوسطية الأخرى في المجال العسكري، نظرا لتوافق أنظمتها العسكرية مع المعايير المتقدمة لتكنولوجيا حلف الناتو. ويأتي ذلك في ظل مشهد لا زالت تأخذ المنافسة فيه شكلا مختلفا عن الحروب التصادمية التقليدية. ما هي القوى الصاعدة في البحر المتوسط؟ يتميز الصراع بين القوى البحرية في حوض البحر المتوسط بتداخل أبعاده المختلفة السياسية والاقتصادية والقانونية والأمنية مع بعضها البعض، وهو ما يجعله صراعا معقدا وقابلا للاشتعال، لا سيما مع كثرة اللاعبين المحليين والإقليميين والدوليين، والخلل الهائل في توازن القوى بين أطراف الصراع، بالإضافة إلى حجم المصالح الاقتصادية للمنخرطين فيه. وقد تبع ذلك بروز نوع من الاصطفاف الإقليمي وعقد للتحالفات كمحاولة من الأطراف المختلفة لكسب الحظ الأوفر من النفوذ، بالإضافة إلى عمليات تهميش لبعض الأطراف ومحاولة إخراجها من المشهد المعادلة الجيوسياسية في المنطقة. أولا مصر، بعد حوالي نصف قرن من الركود في قدراتها العسكرية، يبدو أن القوات المصرية المسلحة باتت تشهد تطورا ملحوظا في هذا المجال في السنوات الأخيرة، ويرجع ذلك إلى اعتبارات عدة تتمثل في التهديدات المتصاعدة في البحر المتوسط والضغط الذي تبذله الولايات المتحدة من أجل إعادة توجيه وتحسين أداء الجيش والدعم الخارجي الإضافي له. فقد دشنت بداية عام 2020 قاعدة برانيس البحرية، وهي أكبر قاعدة عسكرية في البحر الأحمر، من أجل تأمين حركة الملاحة العالمية في البحر الأحمر من جهة، ولتأمين حقل زهر المصري والذي يمثل أكبر احتياطي للغاز في المتوسط من جهة أخرى. وتحتل مصر المركز السادس في قائمة أعتى القوات البحرية في العالم، كما تعد القوة الأكبر في منطقة الشرق الأوسط وشمال أفريقيا، وتشمل القوات البحرية المصرية حاملتي طائرات و9 فرقاطات
و4 طرادات و6 غواصات و53 طائرة حربية و23 كاسحة ألغام. ثانيا، تركيا. يعتبر الأسطول التركي البحري أكبر أسطول بحري غير نووي في حلف شمال الأطلسي، ويحتل المركز ال12 في قائمة أقوى القوات البحرية في العالم. ويسعى الجيش التركي إلى تبني استراتيجيات دفاعية تجعل من تركيا دولة قادرة على الحد من تأثير الخطط الموجهة ضدها، بالإضافة إلى أن تكون عنصر قوة وتوازن يضمن تعزيز الأمن والاستقرار في المنطقة. يأتي ذلك في ضوء جهودها الحثيثة الهادفة إلى الاستقلالية في إنتاجها الدفاعي لتحقيق نوع من الاكتفاء الذاتي المتعلق بترسانتها العسكرية ضمن خطة 2030، والتي تتضمن مجموعة من المشاريع كمشروع ميليجم الذي أنتج أول سفينة حربية محلية قادرة على التخفي عن الرادار عام 2011، وأول فرقاطة حربية عام 2016، وأول غواصة محلية الصنع عام 2019. كما تعمل تركيا حاليا على إنتاج أول حاملة طائرات محلية الصنع. وفي النهاية تنطبق مقولة إذا أردت أن تمنع الحرب فاستعد لها على مشهد الصراع في حوض البحر المتوسط، إذ تدرك الدول المتنافسة على البحر المتوسط أنه لا مجال لتجنب الحرب إلا بالاستعداد العسكري لها. ولهذا السبب تحشد الدول ترسانتها الحربية في منطقة تتزايد حولها الأطماع الإقليمية والدولية، ويرى الكثيرون في تعقيد المشهد قابلية للاشتعال، لا سيما مع كثرة اللاعبين المعنيين به محليا وإقليميا ودوليا. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات ليصلكم كل جديد.